بزاف الغروب ديال المنتخب ديالنا وحنا دابا خرجنا كنشجعو هنايا مزيون صراحة وفرحنا معاهم حيت غلبو وحنا فرحانين دابا وان شاء الله باقي الخدمة تجيو قدام ان شاء الله. بما اننا ربحنا في المباراة 1-0 الماتش كان في مستوى وديما مغرب وحنا خرجنا في طاجة دابا نعبرونا الفرحة ديالنا وبيبا مغرب. إذا السلام عليكم. الأجواء ديال المباراة أخرى، الأجواء ديال المباراة زعما كتشوفوها إذا كيفاش عاملة، وريهم الدراري، وريهم الدراري ديالنا فين هما، وريهم الدراري وريهم، الشاغم الشاغم. حنا كجماهير طنجة فرحانين بزاف بهذا الفوز، هذا 1-0. الملاعبيه ديالنا لعبوا مساكن بزاف واخا الاجواء كانت تما عندهم صعيبه، لعبوا بزاف وتقاتلوا والحمد لله جبنا 1-0. واخا الركراكي ما كانش مسكين ولكن ماشي مشكل، تقاتلوا وجابوا 1-0. كنتمنى ان شاء الله المباراه اللي ما جات تكون احسن، 3-0 ان شاء الله باذن الله. وكنحيي المنتخب المغربي وكنحيي المغرب وديما المغرب. بالنسبه للناس ديال طنجة تحيات تحيات الزياش ديما المغرب ديما غنبقاو الركراكي راس لابوكا هادي ديديكاس للجزائر اللي ما بغاتناش نربحو حنا ديما المغرب غنبقاو ديما كنربحو. فرحانين بزاف بزاف بهذا الماتش 1-0. كنتمنى ان شاء الله نزيدو القدام ان شاء الله وهاد البطوله اش غنقول لك كانت واعره بزاف وحنا فرحانين فرحانين فرحوا ولادنا وفرحنا حتى حنايا الحمد لله. نتمنى ان شاء الله نزيدو القدام. شكرا ديما المغرب عشان الملك. الله حنا فرحانين بهذا الفوز هذا وان شاء الله نجيبوا كاس فيف الماروك. فرحانين بهذا الفوز وان شاء الله نديو ان شاء الله كاس افريقيا وان شاء الله الماتش الماجي غادي يكون تا هو زوين وفرحوا بزاف المنتخب وحنا جينا كنشجعوا وفيف الماروك. المغرب فرحانين كاملين بزاف لهذا الفوز هذا الصراحه الله هي ناديه برافو ماروك مع الكاس ما كنعرفش نسول هذا ان شاء الله نجيبوا الكاس ان شاء الله يا ربي. حنا فرحانين 1-0 ونجيبوا الكاس فرحانين بزاف ان شاء الله يكون كاس افريقيا لنا ان شاء الله ان شاء الله بحول الله. فيف الماروك فيف فيف المغرب. حنا فرحانين بهذا الربح هذا واليوم كان نهار مزيون صراحه وبغينا نجيبوا الكاس ان شاء الله يا ربي ديما مغرب وديما مغرب وفرحونا اليوم ب 1-0 ولكن الله يخليكم. Oh!